عسلامة ومرحبا بكم أصدقاء ومتابعي قناة أسرار مخفية. في البداية تنسوش تعملوا إعجاب للفيديو واشتراك في القناة باش يوصلكم كل جديد. نشر سفير الاتحاد الأوروبي ماركوس كورادو اليوم الاثنين 21 فبراير 2022 صورة ريه برفقة رئيس الجمهورية التونسية قيس سعيد في قمة الاتحاد الأوروبي الاتحاد الأفريقي اللي أقيمت في العاصمة البلجيكية بروكسل. وعلق كورادو على الصورة في حسابه موقع تويتر قائلا: لكي نذهب بعيدا علينا أن نذهب سويا. ونذكر أنه رئيس الجمهورية قيس سعيد كان شارك في وقت سابق في الدورة السادسة لقمة الاتحاد الأوروبي الأفريقية اللي انعقدت نهار 17 و 18 فبراير 2022 ببروكسل وخلى أثر وانطباع كبير لدى سفير الاتحاد الأوروبي، وهذا اللي خلاه ينشر الصورة اللي باقين تشوفوا فيها على حسابه على تويتر ويعلق عليها كما قلنا لكم. في النهاية نشكركم على تفاعلكم معنا والاشتراك في القناة، وإلى اللقاء.